السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. للكبرياء جمال ولكن التواضع أجمل، للكذب نجاة ولكن الصدق أنجى، للباطل بقاء ولكن الحق أبقى، للمال قوة ولكن القناعة كنز لا يفنى، للشهوات لذة ولكن للعفة حلاوة لا تنسى، للكلام بلاغة ولكن الصمت حكمة أبلغ. مع بدايات العام الهجري الجديد نسأل الله سبحانه وتعالى لنا ولكم التوفيق والسداد، وأن يعطينا الله سبحانه وتعالى خيره ويمنع عنا شره. نسأله سبحانه أن يجعلنا على ما يحب ويرضى، ويستعملنا على ما يثيبنا به الجنة، هو ولي ذلك والقادر عليه. سلام عليكم.